بكل تأكيد هذا الحديث على مباراة من طرف واحد كما وصفناها، وأن مباراة ألمانيا والباراغواي قد تكون تصنع لألمانيا نجومية مثل ما حدث في أجيال ماضية، رغم أن القدرات تختلف تماما بين جيل 2014 المتوج وهذا الجيل. نتحدث عن أساطير كبيرة كانت في جيل 2014 الذي توج بالمونديال وفاز بنتائج كبيرة في مونديال البرازيل. نمشي لمواجهة صعبة، بدأ جمال يتململ ووصلنا للحديث عن مباراة الطواحين الهولندية ومباراة منتخبنا العربي شقيق أسود الأطلس منتخب المغرب. هذه المباراة التي ننتظرها جميعا كأول خطوة بإذن الله لكي لا ينهار الحلم العربي في مواصلة المشوار. أبدأ مع الأستاذ عبد الرحيم في وصف صحفي لهذه المواجهة. في تقديري أن هذه المواجهة يعني من خيبات قرعة كأس العالم. يعني بصراحة أن نفقد واحد من الفريقين في هذا الدور أعتقد أن فيه ظلم كبير جدا. يعني أن تساوى هذه المباراة بمباراة البارح بالفريقين، لا حقيقة. يعني أنت تحكي على فرق مصنفة قريبة جدا في التصنيف من بعضها، فرق قوية من الفرق المرشحة أن تلعب دور كبير جدا في كأس العالم، نفقد واحد منهم بدري في تقديري أمر مشحف. ولكن هذه أحكام كرة القدم كما قال السيد جمال، يعني الله غالب، هذه أحكام القرعة. باش نعاود لمباراة شوي ألمانيا بسرعة. يعني عندك 10 ثواني. ألمانيا أنا لا أحبذ الكرة الألمانية. ألمانيا مجد بلا جمال، لكنها الآن في هذا الوقت فقدت المجد وفقدت الجمال. يعني قصدي ليس لها سحر، ليس لها سحر جمال أقاضي الكرة الألمانية، لكنها تاريخ حقيقة. لكن الآن تفقد تاريخ. باراغواي في تقديري دخول 48 فريق وصلها وسرقت الترشح كما قال جمال للمرحلة القادمة. عندنا ما هو أهم أستاذ عبد الرحيم، مسألة المقارنات في هذه المباراة تبدو صعبة. كل من يتحدث عن مواجهة المغرب وهولندا يتحدث مرتعشا، أولا لأن المغرب في المباراة الأخيرة لم تكن بذلك المنتخب الذي واجه البرازيل في المباراة الأولى، بالإضافة أيضا لأن هولندا استعادت أنفاسها وسجلت عدد كبير من الأهداف. فاليوم نتحدث عن خوف كبير حتى في التصريحات لهذه المقابلة. هو ليش الحديث عن الخوف، هو احترام، لأنه منتخبان مصنفان ضمن العشرة الأوائل، يعني على مستوى تصنيف الفيفا منتخبان معا يعني حصل على 7 نقاط يعني في مجموعتيهما. المنتخبان الوحيدان اللي عندهم رصيد 7 نقاط وسيلتقيان في دور 32، بمعنى وليس خوف ولكن احترام لكل طرف للآخر. ودليل ذلك أن تصريحات لا مدرب محمد وهبي، لا تصريحات رونالد كومان، لا تصريحات لاعبي المنتخب المغربي ولاعبي المنتخب الهولندي، كلها تصب في خانة احترام. فاندر فايك العميد لاعب المنتخب الهولندي ولاعب ليفربول قال تصريح يعني يمكن أن نتوقف عنده. قال هذه من نوعية المباريات التي يحب أي لاعب أن يأخذها، فهذا فيها إعطاء يعني قيمة أيضا لهذه المواجهة وهذه المباراة. أيضا هي مباراة خارج الملعب أيضا، لأنه فيها أيضا جوانب ثقافية ومجتمعية أيضا، لأن هناك جالية كبيرة يعني مغربية في هولندا. بعض لاعبي المنتخب المغربي أيضا تربوا في هولندا، مزراوي وأيضا السيباري فادو أنس صلاح الدين، زائد يعني القيمة التي أصبحت للمنتخبين معا. بالتالي إذا كانت مباراة المغرب والبرازيل أعطت انطلاقة الفعلية لمباريات دور المجموعات، هذه المقابلة ما بين المغرب وهولندا ستعطي أيضا الانطلاقة الفعلية لدور 32. في النهاية من سيحسم هذه المباراة هي التفاصيل. المنتخب المغربي يملك الكثير من الأدوات والأسلحة، المنتخب الهولندي كذلك. أنت تحدثت على المقابلة الأخيرة مع هايتي. مباراة هايتي هي مختلفة تماما لأن جاءت في سياق المنتخب المغربي ضمن تأهل، زائد أنه المدرب محمد هو بيختار منح الفرصة لبعض اللاعبين والاحتفاظ يعني بآخرين على مستوى كرسي الاحتياط ليكونوا جاهزين لهذه المباراة. بمعنى أمام هولندا سيكون تركيز عالي جدا. أما منتخب هولندي يعني يجيد أيضا امتلاك الكرة، يجيد أيضا لديه وسط ميدان متميز، مع منتخب مغربي
يمكن أن يتحلى بالصلابة الدفاعية ولديه أيضا الأسلحة لسرعة التحولات وأيضا البناء، لأن صحيح المنتخب الهولندي يضغط ولكن لاعبي المنتخب المغربي أيضا لديهم قدرات كبيرة على إخراج الكرة. فالعنوان في هذه المباراة من سيستغل يعني المساحات في هذه المقابلة، ومن سيخلق المساحات، ومن سيعطل مفاتيح الآخر. الكثير كابتن فتحي، الكثير من الأمور الخاصة بالشحن، التركيز، الدفاع على البلد والدفاع على أصل المنتخب ولاعبيه، في طرق اليوم اعتمدتها وسائل إعلام وصحفيين لتحفيز المنتخب المغربي. أهمها أن هولندا في سنوات ماضية سرقت الكثير من اللاعبين من أصول مغربية وأشركتها في منتخب بلادها. اليوم نحتاج الإثبات بأن قوة هولندا كانت نوعا ما في سنوات ماضية استغلت لاعبينا ومواهبنا. صحيح، المغرب اليوم أمام تحدي كبير وكبير جدا. المغرب اليوم أمام أكون أو لا أكون. المغرب اليوم أمام حتمية تأكيد 2022. من العيب اليوم وأنه المغرب تغادر في الدور 32 بعد الإنجاز اللي عملته في 2022. اليوم 32 بلد، 16 مقابلة بإجماع في العالم الكل. هناك قمة وحيدة هي المغرب وهولندا. خلينا نكونوا فخورين الساعة. المغرب بلد عربي، ولا بلد عربي في كأس العالم مقابلته مقابلة قمة مع 32 بلد. خلينا نرفع رؤوسنا الساعة، ولكن لن نكتفي بالقول أنه مقابلة المغرب في الدور 32 هي قمة كأس العالم في الدور 32 على خاطر بلد عربي. اليوم أكثر من هكا ننتظر من المغرب أنه يأكد لنا المكانة الراقية، وأنه السادس عالميا وعنده من الإمكانيات ما يخليه يواصل. توجع المقابلة متاع اليوم، توجع برشا لأنه حلم فعلا، ولكن الحلم عام 22 ولا حقيقة بالنسبة لنا احنا. ما عادش نحلموا بالمغرب، المغرب حقيقة اليوم. أنا نقول لك حاجة، لو المغرب يمر اليوم فعلا سنحلق لك له اللحية متاعه. لو المغرب تمر اليوم أنا نأكد لك المغرب نلقاها في الأدوار المتقدمة جدا، لأن مقابلة صعبة وأملنا دائما إن شاء الله كبير. إن شاء الله. بداية الدور الثاني والثلاثين لمونديال 2026، مباراة لم تكن بذات المستوى الكبير، ولكن كندا انتصرت على البافانا بهدف وحيد وكان قاتلا. أستاذ فتحي، أعلنت به كندا الحمراء بأنه لا مجال للأولاد أو لا مجال لتواجدهم هنا أصحاب الرداء الأصفر. والله أتعس مقابلة شفناه، جانا النعاس، جانا النوم. الحقيقة مستوى ضعيف جدا. زوز منتخبات، كندا منظمة مشيت لأمريكا وفي مقابلة الحقيقة ذات مستوى هزيل مارينا فيها حتى شيء. المقابلة هذه الأولاد أنا قلت في المقابلة السابقة كانوا فعلا صناديد ورجال، ولكن في المقابلة هذه الحقيقة مستوى كان ضعيف. كندا كبلد منظم فاز في الوقت البديل في الدقيقة تقريبا 3 في الوقت البديل. تواصل بطبيعة الحال التواجد، ربما مواصلة التواجد متاعها وضمان لحضور جماهيري كبير باعتبار بلد منظم مازال متواجد. ولكن أكثر من هكا كندا أتصور معناها الحقيقة في المحطة المقبلة سيكون النزول من القطار. الكثير من التفاصيل أستاذ عبد الرحيم. سؤال واحد خاص بهذه المباراة. منتخب جنوب أفريقيا تلقى من كندا أكثر هدف أو أول هدف في التاريخ يسجل
بعد الوقت الأصلي في الأدوار الإقصائية، واللي الهدف اللي جاء بعد دقيقة 90 وجاء كهدف فوز. وأيضا منتخب جنوب أفريقيا يقوده مدرب هو الأكبر في التاريخ، هوغو بروس المدرب البلجيكي، في تاريخ الأدوار الإقصائية للمونديال، عمره 74 سنة. شوفوا الفريق الكندي خدمتها ظروف تنظيم كأس العالم من 48 دولة والتوزيع بلد منظم، فبالتالي مجموعته مجموعة ضعيفة، ومع ذلك لم يتمكن من تصدر هذه المجموعة. حقيقة الفريق الكندي ما هوش الفريق الملعب، فريق قوي بدنيا لكنه فريق مهاريا ضعيف جدا يعني بصراحة. الفريق جنوب افريقيا في تقديري أسوأ نسخة قدمتها جنوب افريقيا في كأس العالم هي نسخة السنة حقيقة. يعني حتى الفريق في الدور الأول ما كانش في مستوى مثلا السنغال اللي خسرت مباريات لكن أدت بشكل ممتاز. ساحل العاج أدت بشكل ممتاز، نحكي مقارنة بأفريقيا، لكنها لم تؤدي الجنوب أفريقيا. في مباراة الأمس تقريبا لعبت 9-1، هي لعبت 4-5-1 لكن هي لعبت 9-1. يعني في مباراة كمشاهد كرة قدم مملة في تقديري أنا. كأس العالم يبدأ الليلة، وكأنه هدف قاتل جاء به لاعب كندا، كأنه بضربات الترجيح، لأن هناك من يرى بأن كرة القدم لم تنصف جنوب أفريقيا في هذه المباراة، والمنتخب الكندي لم يكن المنتخب الذي يستطيع أن يفوز على جنوب أفريقيا بسهولة أو بهجمات كثيرة وما إلى ذلك. نحسم الحديث على مباراة الافتتاح وبداية الدور 32 ونبدأ في معارك اليوم بالنسبة للمباريات الحقيقية لكأس العالم. نبدأ من المباراة الأخيرة، المغرب هولندا. فريقنا العربي سيواجه في مباراة صعبة الطواحين الهولندية البرازيل واليابان، مباراة مهمة جدا وصعبة في الجانب التكتيكي، بينما نتحدث أيضا عن مباراة ثالثة تستضيف فيها أو تلاقي فيها الماكينات الألمانية منتخب باراغواي الذي سيكون في مهمة صعبة. أبدأ الحديث عن المباريات قبل تعمق مع المنتخب المغربي. أبدأ مع جمال في مباراة البرازيل واليابان. أراها على المستوى الشخصي ستكون مباراة ممتعة جدا لقوة اليابانيين، ماضيهم في المونديال اللي فات في المباريات الإقصائية وخاصة بعد الترشح الدراماتيكي، وأيضا البرازيل التي بدأت من خلال المباراتين الأخيرات تستعيد ثقتها. وبلا شك ننتظر هذه المباراة، ننتظرها لمجموعة من الاعتبارات. أولا البرازيل يعني كاسم المنتخب البرازيلي، وايضا قصه المنتخب الياباني. كابتن ماجد تحدثنا عنها امس، يعني قصه يعني الكابتن ماجد والحلم، يعني حلم مواجهه البرازيل. صحيح سبق لهم ان يتواجهوا في كاس العالم، اعتقد كانت فازت البرازيل ب 4-1. اليوم مواجهه اخرى يعني في دور 32. المنتخب البرازيلي يعني مجموعة يعني تصدرها ب7 نقاط، قدم الكثير من اللمحات خصوصا يعني في بعض اللمحات خصوصا في مقابلة ديال هايتي وأيضا في مقابلة اسكتلندا. هل وجد يعني أنشيلوتي يعني الوصفة الملائمة بالنسبة للمنتخب البرازيلي؟ وأيضا ننتظر سرعة اليابان ويعني الطريقة التي يخوض بها المنتخب الياباني المباريات. فعلى الورق الكفة تبدو راجحة للمنتخب البرازيلي، وننتظر كيف سيقاوم المنتخب الياباني المد البرازيلي في هذه المباراة.